السمكة المغرورة. كان يا مكان، كان هناك سمكة جميلة تعيش في البحر، وكانت مغرورة بجمالها ولا تحب أحداً غير نفسها. وفي يوم من الأيام طلبت منها إحدى السمكات اللعب معهم، ولكنها رفضت ذلك بسبب تكبرها عليهم. وبعد لحظات قليلة استطاع أحد الصيادين الإمساك بتلك السمكة. لاحظت السمكات الأمر فأسرعوا لمساعدة أختهم، فقاموا بسحب الشباك للأسفل واستطاعوا إخراج السمكة من الشبكة. شعرت السمكة المتكبرة عندها بالخجل لأنها كانت مغرورة بنفسها، واعتذرت من أخواتها السمكات وطلبت المسامحة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه ذرة من كبر.